Twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like. فاش كنت صغيرة كنت كنحلم نكون شيخه وهاد وشيخة تسونامي. العيطه exactement، ولكن ما وصلتش ليه، mais غنوصل لها certain temps، ouais. ايه يا شيخ؟ ايه يا شيخ؟ ايه بقى يا شيخ؟ ربنا يهد المفتري يا شيخ. شنو بغيتي تكوني فاش كنتي صغيره؟ شنو كنتي كتحلمي تكوني؟ اختي، كنت كنحلم نكون اميره. ايوا. بزاف، ما الحق مازال ما تعرفي ربي شنو يكون مخبي ليا، نقدر نولي اميره، علاش لا؟ ما نستاهلش. اللي بتقول عليه الست ده؟ اميره، نكون اميره عايشه في شي قصر يكون زويون، وحق الله. نعم يا اختي. تنحلم نكون مطربه بصراحه، فنانه، وما كتبش. زوين. شوية مزيان شويه. وما كتبش انك تحققي هذا الحلم؟ ما كتبش نحقق الامنية بصراحه. رب عيالك، رب عيالك، رب عيالك، الله لا يسيئك، اسكتي. بقى دابا كنتبع البرامج الفنية دائما. تعجبوك المطربات؟ كل شيء، كل شيء. اميره، حيت انا مفشه من صغري وانا مفشه وهذاك الشيء، فهمتي؟ كنقول ما كرهتش نكون عايشه في شي قصر يكون كبير وفهمتي وباخر عليا، الحمد لله. وانا نحلف بلي الخيال ديالك ماشي واسع، مفردق ومهريع. انا بعدا كان ملي كنت صغير كنت نحلم نولي بوليسي. بوليسي؟ إيه، بوليسي التقاري بعدا. دابا الحمد لله راه غادي شوية في التطور والحمد لله ها باش نقدر انا نشوف ولاد الشعب ونعاون الدراري الاخرين، حيت اوه بنو شداد. حيت البوليسي اللي خرجنا من هذاك المجتمع وولينا بوليسي كي بحال هكا مثلا، غادي نقدروا نعرفوا المعاناة اللي تيعيشوها الاخرين ونقدروا المساواة، نوليو نساويو مع الاصدقاء ديالنا. انت حفظت الكلام ده ازاي؟ اللي عنده امراض عقلية دابا ما لقى دابا اللي يشافيه. دابا كوكش انا طبيب بيطري، طبيب بيطري، طبيب بيطري، نقدر نعالجو فابور، نقدر نتفاهم من الموقف اللي هو فيه، ماشي كيفاش. شنو هي؟ عاودي عاودي. طبيب بيطري، طبيب بيطري، طبيب بيطري، نقدر نعالجو فابور. الطارود. شكرا لاحسن fans واحسن شعب مغربي واحسن ناس العالم والناس ديال وافو، مرحبا بكم، كلشي ديال الله، الصحة والراحه، صحه. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا j'aime.